رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يريد الله ليبين لكم ويهديكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
الله كان بكم رحيما إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا وكان ذلك على الله يسيرا إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما फिर से वनुदखिलकुम नून पे क्या है स्पेस को सही से अदा करें वनुदखिलकुम खिल लाम के ऊपर झटका नहीं देना ठीक है फिर से पढ़ें ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض फिर से पढ़ें للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن مما اكتسبن واسألوا الله من فضله واسألوا الله من فضله إن
الله كان بكل شيء عليما ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون वलिकुल्लिन। ठीक है, लाम के पे क्या है? तनवीन ज़ेर। फिर से पढ़ें। तरकल वालिदानी। जी फिर से पढ़ेंगे मिम्मा से और ज़ेर को और बारीक करें। والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم फिर से पढ़ें। وبما أنفقوا من أموالهم من फिर से पढ़ें। वबिमा فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله حافظات للغيب بما حفظ الله حافظات للغيب بما حفظ الله حفظ الله حفظ الله हा पे जबर है, खड़ी जबर नहीं है। फिर से पढ़े बिमा
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن واللاتي تخافون واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن في المضاجع عين के नीचे जो जेर उसको लंबा नहीं खींचेंगे फिर से पढ़ें वाहजुरूहुन्न واهجروهن في المضاجع واضربوهن वक्फ कैसे करेंगे फिर से वाहजुरूहुन्न फिर से पढ़ें आइन की जेर को भी लंबा नहीं खींचे فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن يريدا إصلاحا
إصلاحا يوفق الله بينهما إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.